فاش كتكون salarié كتكون كطبل الرزق inconsciemment، كتكون كتعيش بداك القضية ديال بانه راه كيدوز ال salaire راه هادي. فاش كتكبر في واحد الحي شعبي اخويا محمد، tu dois survivre. عرفتي علاش؟ لحقاش داك الطريف هو داك اللي فاش كيدوز تيقرفدو. لحقاش انا depuis toujours الملامح ديالي تتخلي بنادم، هادشي اللي كيقولوا لي، تتخلي بنادم تيقدر ياخذ عليا نظره خاطئه. امراة مكافحة مطلقه دازت من واحد la période اللي compliquée في حياتها، لقات راسها في la création ديال les bijoux، هي مشات ليها comme une thérapie. donc كيما قلت لك اخويا، حنا كبلاد خصنا نخدموا على داك ال made in Morocco، وباش نخدموا عليه خصنا نخدموا داك ال brand بواحد الصدق، ويكون كنقول انا يكون واحد الاتحاد بيناتنا حنا. مثلا هاد la génération اللي طالعه هادي ما خاصش تكون ديك التفريقه، ما خاصش، خص تكون واحد تلاحم. التلاحم، c'est très important يا خويا. تم إنتاج هذا المحتوى في استوديوهات ويدو كونتنت. اهلا وسهلا ومرحبا بكم مجددا في استوديوهاتنا بمدينة الدار البيضاء، ويدو كونتنت، وبالضبط البودكاست ديالكم شداد 2.0. شداد 2.0، اكيد اليوم هاد ال saison exceptionnelle اللي كتشوفوها في رمضان غتجيب لكم شداد واعرين، شداد من بزاف ديال المجالات، شداد اللي غادي يرافقونا طيلة هاد الشهر العظيم. شداد 2.0، حتى انت كن شديد. اول حاجة نبغيك تعطينا واحد la présentation صغيرة على شكون هو كمال وشنو كيدير، وتفضل. كمال شوقي، entrepreneur، expert في ال branding وال marketing digital. عندي une agence de communication اللي سميتها كاسي ميديا ايجنسي. ساكن في مدينة اكادير، ولكن تزاديت وكبرت في مدينة العيون. العيون، اكادير. Exactement. Donc بزاف ديال الدراري اللي كيكونوا في العيون كيكملوا القراية ديالهم على ما اظن في اكادير. في اكادير، exactement. ياك. حيت ديك الساعات العيون ما فيهاش la fac. غالبا هذا هو الارتباط اللي كاين ما بين العيون. Exactement. OK، قبل ما نشوفوا ال marketing وال branding وهذا الشيء كامل، انا نبغيو نرجعوا معك شوية للطفوله ديالك. كمال شوقي فين كبر؟ واش كبر في حي راقي ولا حي عادي؟ الوسط العائلي كيفاش كان داير؟ خويا كمال شوقي مثال ديال زعما ديال ولد الشعب كما تنقولوا. يعني كبرت اخويا في حي شعبي. كبرت في واحد الحي اللي سميتو حي المسيره، معروف في العيون. اللهم لك الحمد، زعما من الطبقة المتوسطة كما تنقولوا، زعما ما عندناش ما خصناش، كابرين بخير الحمد لله. ولكن اخويا جاي من un milieu 100% شعبي، يعني ما كبرتش اخويا في un milieu زعما riche كما تنقولوا ولا راقي. الحمد لله ما كما قلت ما خصنا خير، ولكن ولد الشعب، الطبقة المتوسطه، وكبر في درب شعبي بما تحمله الكلمة من معنى. الشعبي بالزوين ديالو والخايب ديالو. Exactement. الخايب اكثر من الزوين ولا الزوين اكثر من وشوف، الخايب؟ هو انا كاينه واحد la phrase كتعجبني بزاف، تيقولها واحد ال rappeur français. تيقول لك j'ai vu plus de violence dans la vraie vie que dans la télé. يعني شفت la violence في الحياة الحقيقية اكثر ما شفتها في التلفازه. الاحياء الشعبيه، باش زعما هذه حقيقة اللي je pense راه عارفينها كاع المغاربه، زعما ماشي شي حاجة اللي جديدة ولا اللي زعما اللي ما معروفاش. الاحياء الشعبية خويا تيكونوا اخويا اباطره، ناس اللي مقاتلين، ولكن اخويا قاصحين الاحياء الشعبية في المغرب. شنو الحوايج اللي دوزتي تما واللي اثروا فيك واثروا زعما في الطفولة ديالك؟ واخويا اش غادي نقول لك، هو شوف، هو الحياة في وسط الدروبه ولا في وسط الاحياء الشعبية كيكون سبحان الله عندها واحد الطابع في شكل. واخا تقدر مثلا تكون كابر في وسط واحد العائلة قارية وما خصكم خير في وسط الدار، ولكن كتكون كتعيش واحد le quotidien في الدرب كما تنقولوا يكون شوية قاصح. بحال دابا انا اغلبية ديال صحابي توفاو اللي كبرت معاهم. باش؟ خويا كله باش كان كيموت، اللي كسايد، اللي المهم زعما اغلبية ماتوا موتات في الصغار وقاصحين. الشعبيين هما هادو اللي كيموت overdose، اللي كيموت كسيده، اللي زعما هادشي اللي كنقول ça ne veut pas dire que الاحياء الشعبية ما تتخرجش زعما امثلة اللي كيكونوا زوينين، بالعكس. ولكن واخا هكاك الاحياء الشعبية تيكونوا عندهم واحد le dégât على la jeunesse، على الطفوله، على. وبالنسبة للقرايه ديالك؟ قرايه خويا، قرايه قريت اخويا في المدارس العموميه. القراية هو الصراحه، انا بعدا بكل صراحه، لا، القراية ما عمر كان عندي مع القراية اخويا محمد. علاش؟ ما كانش عندي مع القرايه، ما كنتش كان نصبر على داك le système ديال تجي تحطني في وسط قسم وتسد عليا مع 20 ديال البشر ولا اش من 20، 40 ديال البشر ولا هادي. كنت كنحس كان هي، شوف، هي المدرسة مزيانه، ولكن حنا في ديك الوقيته ما عرفناش ناخذوا منا الامور اللي خص يتخاد منا. ولكن القراية خويا، la relation انا عندي مع المدرسة ماشي القرايه، لحقاش واخا هكاك كان كيعجبني نقرا الكتوبه. je pense هادي c'est parmi الحوايج اللي نفعتني زعما من بعد في الحياة ديالي. mais المدرسه، يعني انا المدرسة خويا ما كانش عندي مع المدرسه، باش تجي تحطني وتحط لي واحد الاستاذ يقول لك اسكت اسكت، فهمتي؟ ما كيجيني شوية داك الشيء قاصح. وداك الرعب اللي تيكبروا فيك من جهة الفروض والامتحان. باين قريتي في شي مدرسه. خويا، فهمتي؟ قريت اخويا في ال collège ديالي، كنت قريته في ال collège ديال الدرب. ال lycée اخويا تا هو قريته تقريبا، دوز جوج ديال les lycées، قريته اخويا تا هو في ال lycée ديال الدرب، فهمتي؟ المدرسة المغربية زعما. الصراحه. الصراحه. la branche ديالك؟ اخويا كانت علمي ولا ادبي؟ لا، كانت économie. انا هو داك الانسان اللي ما كانش عنده مع ال maths وال physique، وكان ديك الساعة يلاه بدات تتبان la branche ديال l'économie. économie. مشيت في l'économie. انا البكالوريا ديالي كانت في الاقتصاد. OK، وكانوا غير شي ليسيات هما اللي تيقراو l'économie، ما كانوا ديك كانش؟ الساعات في العيون كانوا جوج ديال les lycées. انا كنت بعدا في ال lycée فين كنت كنقرا، انا كنت الا ما خفت نكذب la première ولا la deuxième promotion اللي غادي تقرا الاقتصاد. كان ديك الساعة الاقتصاد باقي جديد بزاف كاع. مهم. هنا كانت الحياة ديالك مستقرة، الدار، الزنقة، كتلعب مع الدراري، كتمشي tranquille. تقرا. tranquille. بخير، à l'aise، la famille مزيان. اها، خديتي الباك؟ خديت الباك. فين مشيتي؟ اكادير. علاش اختاريتي اكادير؟ هي اللي اختارتك؟ خويا، حيت بعدا كيما قلت لك بعدا سميت هو، شوف، هو اكادير انا من ديما فاش كنا صغار، vu que كنا كنسافروا لها وداك الشيء، كنا انا من ديما اكادير كانت كتعجبني كمدينه يعني. بالنسبة لي بكل صراحة زعما فاش غادي نربح البكالوريا ديالي غنمشي لاكادير، بحال قلتي غنولي كنعيش الحياه. لحقاش فاش كنكبروا في شي مدينة بحال مدينة العيون، soi-disant ما كيكونش بزاف ما يدار. واكادير كتبان لك واحد المدينة اللي ما عرفتش كيفاش غادي نقولها، ولكن كتبان لك واحد المدينة اللي تعج بالحياه. Automatiquement ديك الساعة صافي ربحت البكالوريا ديالي، غادي نمشي غندير la fac، vu que البكالوريا ديالي خديتها بمقبول. كي درتي بعدا، ديتي، كي درتي بعدا ربحتي هاد البكالوريا هادي؟ خويا ربحناه. مشقة الانفس. ما الصراحة زعما ما ربحنا البكالوريا، ربحت انا بعدا الباك، انا كنت عاودت الباك. انا واش ندوي بكل عفو ياك اخويا؟ اه، خذ راحتك. البكالوريا الاولى ديالي انا كان جاني فيها ال rattrapage ب 997. وما كنتش بغيت نمشي ندوز ال rattrapage. علاش؟ ما بغيتش اخويا، وكانوا الدراري ديال الحومه تا هما سقطوا. بغيتي تسقط معاهم؟ Mais la relation ديالي مع القراية انا ما كانتش مزيانه. لا، ما كانتش مزيانه اخويا، و depuis toujours كنت كندير واحد la comparaison زعما، كنت كنشوف واحد الانسان مثلا. انا شوف، je ne dis pas que القراية راه ما خايبه. ما مهماش. بالعكس، لحقاش دابا ما يروج في السوشيال ميديا لا بانه لا القرايه، لا، القراية مهمة اخويا. فهمتي؟ غا هو ال mindset باش كتدخل القراية خصو يكون زوين. يعني خصك تعرف كيفاش غادي تقرا، ما غاديش تقرا غير باش مثلا تربح الباك ولا تشد الدبلوم ولا، فهمتيني اش كنقصد؟ خصك تعرف كيفاش غادي تقرا. Mais انا la relation ديالي مع القراية ما كانتش زوينه. انا كيما قلت لك depuis toujours كنت كندير واحد les comparaisons، تيبان ليا مثلا واحد الانسان مثلا par exemple banquier قرا مثلا عنده un bac plus 3 ولا un bac plus 5، كتجي كتشوفو مثلا بواحد الهندام زوين، costume هادي، وفاش كتجي كتسمع مثلا le salaire ديالو، انا هادي c'est une comparaison كنت كنديرها من الصغر والله العلي العظيم. وكنت كنشوف مثلا، باقي عاقل، كان عندنا واحد السيد في الحومه، كان اخويا عنده جوج ديال بيكوبات. Je pense الى الدري ولدو غادي يسمع هذا البودكاست غيعرفني راه كندوي على باه. وكان اخويا دوك البيكوبات تيعمرهم بالخضره وكيديهم للنواحي الحدود ديال المغرب، وكيفرق على العسكر تماك الخضرة وداك الشيء. و il était riche، كان ملعق. وكنت كنشوف بانه تنقول هذا السيد هذا ما قاريش، جوج بيكوبات، المرسيدس، دار كبيرة تبارك الله. وكتجي في نفس الوقت كت comparer مع واحد السيد مثلا اللي soi-disant قرا وهادي، كيبان لك côté فلوس، côté salaire، كاين فرق كبير. Donc كنت كنطرح انا علاش زعما، فهمتي، كاين شي حاجة تماك. Donc depuis toujours خويا شخصيتي واش المشكل اللي كان عندي كان زعما في داك le système اللي ديال المدرسة اللي ما كنتش كنقبل ولا ما عرفتش بالضبط، mais ما كانش عندي واحد العلاقة اللي soi-disant زوينة مع القرايه. Mais هادشي تبدل فاش بديت تنقرا ال marketing. من الانسان اللي ما تيقرا والو شي ولا تيجي هو الاول، بحيث لقيت راسي تنقرا شي حاجة انا اللي باغيها. ما تنقراش باش مثلا ندوز شي examen، ولا ما تنقرا شي حاجة اللي انا qui me passionne، شي حاجة اللي فاش كنقرا تنحس بواحد الحلاوه. وماشي باش تنقرا باش نجي انا الاول. ما اصلا فهمتي، هادشي د الرتب ما عمر كان عندي معاه وما عنديش معاه باقي لحد الان. ما اصلا مثلا من صغري وما ما عمرني كنت كنبغي ندخل en concurrence مع شي حد، تتجيني toxique. يقدروا بزاف زعما ما يتفقوش مع هاد الهضرة اللي تنقول، mais من ديما ما كانش كيعجبني هاد ال plan ديال الاول الثاني، هادي كتجيني toxique. انا دابا لحد الان تنقول fixer des objectifs يكونوا قاصحين بينك وبين راسك، الله يرحم لك الوالدين، حاول توصل ليهم وفهمتي، وما ne te compare pas aux autres، حيت كل شنو دار ليه سيدي ربي، كل la vitesse باش كيمشي، كل وظروفه، كل فهم. شوف راسك. OK، منين مشيتي لاكادير شنو اول حاجة قريتيها؟ اقتصاد. L'économie. L'économie générale، exactement. درت عامين في la fac، ما عجبنيش اخويا داك. كيفاش كنتي كتعيش pendant ديك العامين في اكادير؟ كنت كنعيش. باش تعيش؟ لا، كنت اخويا فهمتي ما حيتاش انا مثلا نهار خديت الباك مشيت دوزت les ADAC، دوزت المعهد العالي للفن المسرحي والتنشيط الثقافي، ما نجحتش فيه المرة الاولى وانا ندير l'économie. درت l'économie وكان خاصني فين نسكن في الرباط، يعني انا جيت من الخميسات وتما مع الحالة كانت شويه، فهمتي، ما كانش فلوس وداكشي عند الوالدين. ايوا اضطريت انا نسكن في دار الطالب اللي هي حاجة ماشي عيب. Bien sûr. او كانت واحد الحكايات، واحد عارف انت ديك اللعيبة ورا الباك ملي كتكون مغرب. C'est انا شوف انا فاش هذا هو السؤال ديالي. انا فاش اخويا قريت في la fac كانت زعما كانت ديك الحياة ديال النشاط ديال الطالب ديال soi-disant بكل صراحة لقيتي واحد الحرية حيت فاش كتخرج من حدا داركم كتولي كتعيش، خصوصا تجي من حي شعبي حربي راه وينه كتولي فهمتي عندك واحد الحرية ديال بحال قلتي soi-disant ما كيبقاوش عندك soi-disant واحد les limites. ولكن ما طولتش في la fac، انا ضربت عامين في la fac ورجعت للعيون. رجعت للعيون درت l'ISTA المعهد. خديت ديبلوم ديال technicien spécialisé في la gestion des entreprises. تماك فين بديت انا تنكتب. قريتي عامين. عامين تماك عرفتي فين عاوتاني فاش كتم راجع للعيون وراه ما خرجتش من مشيتي لاكادير وكترجع للعيون ورجعتي للعيون للدرب. وعرفتي راه واحد القضية راه غادي يفهموها اللي دازو منا. راه فاش كتكون خرجتي وكتجمع رجعتي تيضحكوا عليك رجعتي زعما راك ما درتي والو، زعما راك تساليتي العالم كامل، ما درتي والو. لا ما درتي والو، يعني فشلتي في هذه القضية هذه. يعني مشيتي انت خرجتي ورجعتي، يعني انت باش تكون ترجع راك شجاع. بمجرد انك بعدا تقرر انك ترجع راك انت بعدا خديتي واحد القرار صائب، هو انك ما تعانيش على حساب. شتي هو الصراحة القرار. شوف شتي خويا محمد بكل صراحة زعما انا في هذا البودكاست فهمتي اللي كاين غادي نقولوا باش ما نحاولش نبين راسي زعما ديك القضية ديال شجاع ولا شديد ولا. انا القرار ديال باش رجعت للعيون، انا كنت عرفت راسي في الله سبحانه وتعالى، عرفت راسي باني الا زدت كملت في ديك la fac غنغرق ما غندير والو. جلست مع الدار، قلت لهم بغيت نمشي نبدل la fac ولا شي حاجة بحال هكا، ما يمكنش. تحط لي ديك الساعة جوج ديال الاختيارات. soit تمشي ترجع تمشي دير la fac في تارودانت، soit غتمشي دير l'ISTA في العيون. مشيت درت l'ISTA، يعني ما كانش عندي اختيار. كان مفروض عليك. كان نوعاً. مفروض عليك، كان مفروض عليك. فهمتي؟ يعني تعطاتك واحد العامين، مشيتي ما درتي فيها والو بالعربيه. فهمتي؟ هنا كنتي يعني كتعرف الويب، كنتي كتعرف ال digital marketing؟ كنت كنعرف ال marketing اخويا، هادشي 2013، 2014. 2014، 2014، 2014. 2013. كنتي كتسمع 2014. شوية 2015. بهادشي ال digital؟ لا، هو شوف، لا، ال digital اخويا الصراحة زعما كنا كنسمعوا به من بعيد. كنتي مكونيكتي؟ في انستغرام. هذا. شوف، هو دابا عرفتي لحقاش منين جيت ما هادشي ديال الويب، هادشي، هاد الموجه اللي كاينه دابا خويا ما كانتش. انا بعدا ديك الساعة في le milieu ديالي، شوف راه الدرب فين كبرت اخويا محمد راه ما كانش فيه هادشي. Donc ديك القضية باش تسمع لا فلان خدام في الويب، لا لا والله ما كنا. ماشي خدمه. اي سيبر هذيك. Bien sûr، داكشي هذاك هذاك داكشي داخل في الطفولة وفي المراهقة زعما ديال الشعبية ديال المغاربه، فهمتيني؟ كان هادشي ضروري، كان ضروري، كان داك شحال من واحد واقيلا كيصحابوا العيون، كيصحابوا واقيلا الرملة. لا، بغينا حنا اللي بغينا نعرفوا هو الارتباط ديالك مع مع الويب. مع الويب كيفاش جا؟ لا ما كان عادي؟ عادي جدا. وانا اصلا الارتباط ديالي دابا، حتى دابا je ne me considère pas عندي ارتباط مع ال web، mais je me considère comme une personne اللي عندها ارتباط مع ال marketing. التسويق. حيت فهمتي، انا بالنسبة لي انا تنقول حتى دابا زعما فاش كان نجلس زعما مع الدراري وداك الشيء، اللي كيقول لي انا مثلا كندير ال marketing digital، تنقول ليه واش بديتي بال marketing؟ التسويق الكلاسيكي. حيت شوف، حيت هو ال marketing هو واحد la science ولا واحد la gestion اللي كتطور. و les experts ديالها فاش تيشوفوا بانه les consommateurs، المستهلكين، ولاو في واحد القنت جديد وخصهم يسيبليو الناس في ذاك القنت، تيدوزوا لها. C'est pour cela اليوم عندنا ال digital، ال marketing digital. فهمتي؟ هو c'est question de marketing، c'est pas question de digital. Donc انا حتى من الاول انا كانت عندي علاقة مع ال marketing. فهمتي؟ Vu que دابا فاش كتقرا الاقتصاد راك عارف كتقرا les modules théoriques و les modules pratiques. يعني كتكون درتي على كلشي، automatiquement كتلقى كتعرف راسك فين كاين. بحال دابا انا داكشي ديال ال comptabilité، ال fiscalité، ما كانش اخويا عندي مع داكشي. كنت كنبريباري داكشي كنحس عندي كره في كرشي، والله العلي العظيم ما كانش عندي كاع مع داكشي اخويا، كنت كنحس براسي مكرفص، فهمتي؟ Alors que ال marketing ما كنتش كندير فيه effort. سبحان الله صاحبي، ما كنتش كندير فيه effort. بالعكس، كان surtout الا كانت مثلا شي examen اللي غيكون فيه l'analyse وخصك تحرك الستيلو، كتحس براسك داكشي تيخرج بوحدو. ورجعتي للعيون؟ رجعت للعيون. قريتي 2 ans؟ اه. شنو قررتي دير؟ فاش في ديك les 2 ans ولا après ولا؟ من بعد. خويا من بعد، اش غادي نقول لك، من بعد هو خاصك تخدم. خاصك تخدم. من بعد بعدا هو واحد القضيه، الدراري ديال l'OFPPT، ما عرفتش واش باقية هاد القضية ولا لا، كنا في ديك الساعة اخويا محمد malheureusement ما تيخرجوش لك les relevés de notes بكري. Donc انت باش تدفع licence كتلقى les licences سدوا الابواب ديالهم. Donc خصك تمشي دير شي حاجة باش ما يبقاش عندك واحد العام خاوي. وفي ذاك الوقيته كنت صافي حسيت خصني نخدم. مشيت لل centre d'appel. هذه هي اول خدمة ديالك؟ آه، مشيت لل centre d'appel، مشيت اخويا. في العيون نيت؟ لا لا، في اكادير مشيت. رجعتي لاكادير؟ رجعت لاكادير، مشيت اخويا لل centre d'appel، دوزت فيه عام. لقيت راسي من الناحية ديال ال commerce، ولكن اخويا فاش دخلت ليه بان لي داكشي ما خدامش. علاش؟ حقاش اخويا انا من سبحان الله من الطبع ديالي كان اناليزي شويه، كان اناليزي بزاف. Donc فاش كنتحط في واحد la situation كنكون كن analyser، فهمتي؟ كن analyser بنادم اللي فيها، كن analyser la situation en général. شنو بان لك؟ بان لي اخويا محمد، vu que انا دابا كنت في le service commercial، كنت كنعيط لبنادم في فرنسا غادي ما عليه ما بيه، تيعيط ليه كامل: "Ah oui, bonjour monsieur"، تتبيع ليه شي حاجه. ديك الساعة كنت كنبيع la fibre optique، مازال ما كاينه la fibre optique بزاف في المغرب. بان لي اخويا بانه في les centres d'appel الصراحة زعما surtout في داك le département اللي كنت انايا فيه، بان لي بانه بنادم كيدوز من جوج ديال المراحل. واحد المرحلة كيكون ناشط فيها وفرحان، هي المرحلة فين كيكونوا les primes. وكيدوز من ديك المرحلة تجي واحد الوقيته ما تيبقاوش les primes وتتولي واحد الطاقة سلبية في وسط ديك الخدمه. راه الدراري اللي في centre d'appel واللي مدوزين les centres d'appel غيعرفوني مزيان علاش كندوي. واحد الطاقة خويا سلبيه، بعدا انا تندوي ب l'expérience ديالي. واحد الطاقة سلبية يا خويا خياليه. علاش ما كيبقاوش les primes؟ خويا je sais pas واش زعما c'est une stratégie اللي دايرينها، واش هادي، ما عرفتش اخويا. ولكن كتجي واحد الوقيته les primes تيموت وما تيبقاوش، soit تيطلعوا les objectifs، يعني باش تشد la prime كيطلعوا les objectifs. ما عرفتش الصراحة علاش هاد القضية هادي، واش زعما une stratégie اللي كيديروها ولا واش ديك الساعة انا فاش كنت تماك l'activité كانت كدوز من شي حوايج بحال هكاك. ولكن فاش كنت كنريح مع الدراري تيقول لك بحال قلتي هذيك سنة الحياة عندهم تماك في ال centre d'appel. وفاش كنت تماك علاش بان ليا داكشي ما خدامش؟ لحقاش بان ليا بنادم بحال قلتي soi-disant فاش ما كيكونش la prime كاين الطاقة السلبيه، كتجي la prime بحال تيتعاود يتخدر. كيجي بنادم تيلقى راسو ضرب تماك 4 سنين، 5 سنين، 6 سنين. شحال ضربتي؟ عام. وخرجتي؟ خرجت اخويا. عرفت ديك الساعات مازال انا ما كان في مخي مازال ما كاين l'entrepreneuriat. شحال كنتي كتدخل هنا تقريبا؟ خويا الصراحة dépend، كان كيكون عندك واحد ال salaire de base ديال 4000 درهم. بالنسبة ليا ديك الساعة اخويا راه فهمتي الصراحة زعما vu que فاش كتجي من واحد محيط. محيط اخويا، واحد الطبق من الطبقة المتوسطة ومن الاحياء الشعبية وداك الشيء، 4000 درهم راه بالنسبة لك مزيانه. وكنت كنضرب les primes اخويا، كانوا شهورات تضرب فيها 7000 درهم، 8000 درهم. كان اخويا كليت طرف الخبز، اللهم لك الحمد. زعما بالنسبة لي اخويا في ديك الوقت وهادي كنت اخويا مصور رزقي بخير. ولكن ضربت عام اخويا، رجعت تنكمل القراية ديالي. مشيت صافي عرفت ديك الساعة تاكدت بانني خصني نكمل في ال marketing ولا بلاش. عرفت راسي فهمتي، ما عرفت راسي خصني profil ديال ال marketing. صافي. كيفاش تعرفت على ال marketing؟ خويا هو déjà انا كنت ديك الساعات كان قريت vu que عندي bac économie، vu que قريت في la fac، vu que سميتو درت l'ISTA، vu que خدمت في centre d'appel وكان عندي كنت commercial. Donc صافي عرفت راسي بانني انا واحد الانسان كنت تنبغي، حتى فاش كنت كنبغي مثلا نخدم في les centres d'appel، فاش كنت كنبغي نخدم في le centre d'appel ونبيع كنت كنحط des stratégies. وكنت inconsciemment كنت اخويا بحال قلتي كل type ديال ال client كنحط ليه profil. Buyer persona. الله يرحم لك الوالد. هادشي راه انا ما عارفوش ديك الساعات، وكل profil كنعرف كيفاش غن réagir معاه. كيبان لي شي واحد مثلا دابا مثلا شي واحد نقولوا مثلا شي واحد اللي قبيح. اللي قبيح، تنكون انا كندوي معاه بواحد le ton، حتى انايا واحد النبرة اللي كتكون شوية حادة وكنمشي droit au but كما تنقولوا، تنمشي نيشان. كاين واحد النوع اللي تقدر كاع تولي طبيب نفساني ديالو. تحطيت في مواقف والله الا باقي عاقل على واحد le cas، قسما بالله خويا محمد شي ساعة ونص وانا تندوي معاه، ما كندوي كاع معاه في داكشي اللي باغي نبيع عليه، كندوي معاه مسكين كانت الوالدة ديالو توفات. عرفتي دابا فين رجعتيني؟ كانت الوالدة ديالو توفات و soi-disant بحال قلت لي درت ليه طبيب نفساني و c'était من القلب زعما، ما c'était pas juste، mais كنت كيما قلت لك كنلقى راسي كنت adapta مع plusieurs profils ديال زعما ديال les clients. صافي فاش دوزت ديك l'expérience وقاري ديك الساعة قريت la gestion des entreprises و l'économie générale. وفاش بديت كنعرف راسي باني خصني نمشي في ال marketing، بديت كندير les recherches ديالي وتنقرا على ال marketing، automatiquement عرفت راسي بانني خصني نكمل في ال marketing. مشيت خديت اخويا، كملت ال licence اخويا في ال marketing. Top. Donc دوينا على اول خدمة ديالك اللي هي centre d'appel، دوزتي فيها واحد l'expérience في ال sales. Donc après دازت عام، ساليتي. ساليت، مشيت قريت، خدمت عاوتاني مع واحد la multinationale تماك فين بديت، كان كاينه في la Côte d'Ivoire. خدمت اخويا ديك الساعات كنت كندير chargé de communication marketing digital. ديك الساعات راني تنقرا وخدام معاهم à distance، هما كاينين في la Côte d'Ivoire. قريت licence ديالي، خديت في ال marketing، la gestion commerciale، ال master درت ال digital. C'était je pense، ما عقلتش من عام، mais c'était، والله ما عقلتش من هذاك، mais ديك الساعة ال digital باقي جديد. باقي جديد، باقي ماشي بهذه الطريقة هذه، لدرجة تخيل اخويا محمد ال thème د ال mémoire ديالي علاش كان comment développer une stratégie e-branding efficace، كيفاش développer stratégie ديال ال e-branding. ديك الساعة ال e-branding مازال ما كاينش بعدا في efficace. سبحان الله داكشي. ومن ديك الوقت تنشوف بانه راه ال branding c'est le futur. OK، من بعد ما خدمتي مع هاد ال multinationale في Côte d'Ivoire ك chargé de communication، شنو كانت ال next step؟ Next step اخويا الماستر ديالي. Next step اخويا وليت expert media trader مع واحد le groupe، من multinationale دزنا le groupe. ما غاديش نجبدو السمية ديالو، ولكن بين اكبر les groupes اللي كاينين في العالم ديال la communication، ديال ال marketing. Télétravail. Télétravail، télétravail في الاول، ولكن بعد داروا البيروات ديالهم هادي في المغرب. وخدمتي معاهم حتى في المغرب؟ خدمت معاهم في المغرب، كنت اخويا la première personne اللي تريكروتات عندهم. هنايا في المغرب؟ هنايا في ديك بعدا في اكادير. وهادوك l'entité في المغرب هادوك بالضبط. كيفاش درتي خدمتي في هاد الخدمه؟ خويا والله حتى ارزاق زعما. شوف، هو انا بعدا واحد القضية je pense هادي متشاركين فيها الدراري اللي كبروا في الاحياء الشعبيه، هو فاش كتبان لك فرصة ما تتبغيش تضيعها. Donc انا فاش جا هذاك le groupe، باقي عاقل وكنسمع بانه تيجيريو des marques LinkedIn، Avast Antivirus، des marques كبار، تخلعت، تدهشر. بانت لي الفرصه، شوف، توكلت على سيدي ربي، رضات الوالدين وربي سخر. ديك الساعة كنتي كتخدم في ال marketing؟ Déjà مجرب. اه لا، ديك الساعات ولكن ديك الساعات فاش دزت معاهم دزت لواحد ال niveau اخر، وليت كندير ال ads في التلفازه، Spotify، Deezer. كنت في نفس الوقت data analyst معاهم. كنت كنخدم مع واحد l'équipe في الانجليز ديال ال data، وكنت كنخدم مع l'équipe ديال فرنسا في ديال tout ce qui est média وداك الشيء. كيفاش كنتو كتاناليزيو ال data؟ خويا l'analyse ديال ال data اللي كنت كندير انايا، كنت كندير اخويا ديال التلفازه. كانوا des outils اخويا اللي مجهدين، اللي كتشوف مثلا كتكون انت طالق شي campagne في التلفازه وكيصيفطوا لك دوك les régies اللي هما الشركات اللي كيكونوا عندهم القنوات، كيصيفطوا لك دوك les données ديال دوك les campagnes. كتشد نتايا ديك ال data كتريتيها في Excel، كنصيفطها انا l'équipe ديال الانجليز. فاش كنصيفطها l'équipe ديال الانجليز تيديروا ليها خدمة اخرى هما من عندهم. كيصيفطوا لي fichier اخر، un résultat ديال داكشي اللي انا صيفطت لهم. داك ال fichier كنشدو انا تنابلوديه في واحد ال système. فاش كان ابلوديه في داك ال système كتولي عندي ال data، تنولي تنشوف مثلا هاد القناة هادي راه صدقات لي la stratégie، par exemple في هاد الوقيته هادي راه كان ال pic طالع، يعني كان فهمتي، كان ال engagement كان طالع. هاد القناة هادي مثلا راه ما صدقاتش في هاد الوقيته هادي، هاد القناة ما صدقاتش في حتى شي وقيته. تنبدا ناناليزي، فاش كنبغي نوبتيميزي ال campagne ديالي مثلا تنوبتيميزيها en se basant على هذيك ال data. وهذا النوع ديال ال data تيولي تيخليك تعرف مثلا الا جاك client جديد وكان قريب مثلا ال niche اللي كاين فيه هذاك ال client، مثلا شي client بحال قلتي جوج ديال les clients في نفس ال niche، مع تيجيك داك ال client كتعرف انت فين غتكومونيكي ليه، لحقاش déjà عندك de l'expérience في نفس ال niche. بناء على Exactement، وعرفتي هذا هو ال media trader. ال media trader c'est une personne qui ne prend pas des décisions d'une manière hasardeuse، يعني فاش كيبغي ياخذ قرار تيكون كيتبازا على واحد ال data. ومن بعد ما جا ال e-commerce وكانوا بزاف ديال الحوايج، كانوا الناس كيبيعوا بزاف ديال الحوايج في sur internet. كانوا الناس اللي مشاو ل eBay، كانوا الناس اللي مشاو ل Etsy، كانوا الناس اللي داروا trading. عمرك ما فكرتي دير شي مجال من هذا الشيء هذا؟ خويا، كنت déjà ديك الساعة كنت باقي كنقرا، كنت جربت ال e-commerce. dropshipping ولا؟ لا لا. cash on delivery. cash on delivery. بقى عاقل، كنت بعت الصنادل ديال العيالات، كان الصيف. ولكن خويا سبحان الله، واخا كان ال e-commerce ما عمرو attirاني بزاف حتى من بعد. دابا نوصلوا لهاد l'étape هادي، فاش ما بقيتش مع داك le groupe، فاش كان وقعت لي ديك الواقعه، فاش فهمتي ما طربنيش ال e-commerce. كان ديك الساعة تنسمع، ولكن ما طربني، فهمتي، ما e-commerce زعما الصراحة ما ما عجبكش. ما عجبنيش. وهاد ال groupe اللي كنتي خدام معاه كانوا عاطينك مسؤوليات كثار؟ bien sûr. Bien sûr، on parle على des marques اللي كبار، راه فلوس اخويا، راه client حاط رزقو تماك وكيتسنى des résultats اللي خصهم يكونوا مزيانين. وال ads في التلفازه مختلف تماما على ال ads في ال digital. شنو الفرق؟ خويا، ال ads في التلفازه compliqué بزاف. ال ads في التلفازه c'est une responsabilité، مسؤوليه. ال ads في التلفازه خويا تيعلمك ال management، لحقاش دابا ال ads في التلفازه، ال digital كتجي تطلق campagne. Créatif، تطلق ال campagne ديالك tranquille، شحال من خطره كديرها prod. التلفازه تيكون عندك بعدا واحد le contact مع الناس ديال ديك القناة ولا ديك la régie. كيعطيوك la grille. كيعطوك بعدا، هو كيخصك ت négocier معاهم اش من وقيتات فين غيدوزو بعدا هادوك. وخصك تكون commercial، حقاش كاينين شي وقيتات تيخليوهم لديالهم، كيكونوا بحال دابا ال pic ولا هادي ولا ال access، ولا كيكونوا وقيتات اللي وانت كتكون عارف بانه هذاك ال client خدامه ليه ديك الوقيته، donc خص يكونوا عندك des contacts زوينين، واحد العلاقة زوينة مع دوك الناس. En plus de cela، التلفازه خويا صعيبه، معقدة التلفازه. التلفازه راه campagne وحده كتقدر تكون طالقه خويا واحد 5000 spots publicitaires. واحد التلفازه راه c'est un média de masse. Automatiquement تا la gestion ديالها راه elle est de masse. راه كتكون مثلا client واحد، campagne وحده، راك طالقه انت مثلا في واحد 6 ولا 8 ديال القنوات، وكل قناة راه كي diffusa فيها هذاك مثلا داك le spot publicitaire بزاف ديال المرات. وكيخصك ت analyser داك الشيء كامل وتتشوف شكون هما، وكتشوف وخصك ترد البال يقدروا يقولبوك في الفلوس. وقعت ليا. بحالاش؟ كانت وقعت لي خويا مع واحد ال client اللي كان كبير، اخويا ديك الساعات هادي كانت طرات ليا في Spotify. كنت اخويا chaque semaine تيصيفطوا ليا واحد les fichiers اللي كن traiterهم باش كن présenterهم لل client، تشوف les performances ديالو كيفاش غادية الامور. شوية فاش ال client بدا تي comparer fichier ديال هاد السيمانة par rapport للسيمانه اللي وراها وهي غاديه، تلقى كاين فرق ناقص على الفلوس، شي 50 مليون اللي كانت ناقصه. علاش؟ كانوا خويا كان وقع كانوا واش ما عرفت شنو كان وقع، شي مشكل ديك الساعات، فهمتي. المهم فلوس بحال قلتي ما بقاتش فين هي، الله اعلم. وهادو c'est des problèmes اللي كندوي على des clients اللي سميات كبار اخويا محمد. وفهمتي هما راه كيكونوا حاطين فلوس، راه ما تي accepterوش شي حوايج. وهاد الخدمة هادي شحال جلستي فيها؟ 2 ans. وعلاش حبستيها؟ خويا، كانت مرضت لي الوالدة ديالي. كانت الوالدة ديالي اخويا كان جا ورم في المخ. وكان جا خويا ورم في المخ، وسميتو كان ال performance ديالي في الخدمة كانت نقصات، فهمتي، كانت وعرفوني، فهمتي، عرفوني غادي ياثر عليا داك الشيء، وتفاهمنا. Je comprends، زعما لا اطعن في اي شركة ولا هادي. كانوا درنا ce qu'on appelle rupture de contrat conventionnelle، وقفنا le contrat. جاتني في ديك الوقيته اخويا. حبستي الخدمه. حبسوك من الخدمه. حبسوك من الخدمه. خلينا فهمتي، نسميو، واخا كاين شي حوايج قاصحين، ولكن نسميو فهمتي، الامور بالاسماء ديالها. كيفاش كنتي كتجري حياتك ديك الساعه؟ خويا ربي اللي كيجيريها لك في دوك اللحظات اخويا محمد. كتبقاش اخويا حقاش فهمتي في ديك، عرفتي فاش كينزلوا عليك بحال هاد الامور مخك تيوقف. اش بقى انت اصاحبي؟ والديك بين الحياة والموت، خدمة ما بقاتش، اش بقى؟ يا ربي تسمح لي، اللهم لك الحمد، ما راه ربي سبحانه وتعالى لطيف ورحيم وفهمتي، ولكن في ديك اللحظة راه تيكون اش بقى، فهمتي، تتقول ما اش بقى لك. ما كتبقاش اخويا كتب عليك. انا بعدا ندوي عليا اخويا كشخص ما، وتنظن اخويا كتب عليك الكتاب اللي يقول لك لا راك في ديك اللحظات هكا كنجيري، ما تتبقاش اخويا صافي. شوف تتوصل لواحد le degré كتطلق الامور، تيبان لك داكشي flou، تيسير من الله، تيسير من الله، flou flou، كيبان لك قدامك مظلم، ولكن اخويا والله العلي العظيم الا الله كيسر وكيحل. في قلبي كنت كنقول فيها خير، واخا ديك الساعات في ديك اللحظة surtout ديك الساعات انا فاش كانوا جراو عليا، نقولوها فهمتي، فاش كانوا جراو عليا كنت الوالدة ديالي باقا في الانعاش. صافي فهمتي، الوالدة ديالي باقا في الانعاش، صافي ما كتبلوكا فهمتي. الناس اللي قراب ليا فاش غيسمعوا هادشي غيفهموني مزيان اش كنقول فهمتي. كتكون كما تنقولوا يا ربي تسمح لنا، كتقول ما انت في واحد la situation ما قادش على اكثر فهمتي، بركة. ولكن شوف والله العلي العظيم اخويا الا نبغي نيت من هذا المنبر هذا ندوز هذا le message، انسان خصو يتعلم يحسن الظن بالله سبحانه وتعالى اخويا محمد، اقسم بالله العلي العظيم، ويثيق فيه. حقاش دابا انا كون يرجع بيا الوقت اللور ما نبدل والو الا المرض هاد الوالدة يا ربي تسمح لي، mais دوك داكشي اللي عشت زعما كان vraiment فيها خير كبير. اصلا فاش خرجت من عندهم خرجت حاقد على شي حاجة سميتها ال salaire يا خويا، malheureusement كيما دابا انا، حيت هادشي ما هادشي اللي حنا دابا تنديرو اللي فيه انا l'entrepreneuriat depuis toujours كنت كنشوف راسي بانني عندي شخصية ديال l'entrepreneuriat وباغي نكون entrepreneur، ولكن ما اختاريتهاش، تفرضات عليا. حتى هي تفرضات اخويا، بحال ملي تفرضات عليك l'ISTA حتى كلشي مفروض عليك. شوف هو الانسان في هذه الحياة اخويا محمد مسير ومخير. انت بزاف اخويا مسير. وشوف اللهم لك الحمد، لحقاش في هادشي اللي دوينا عليه c'est مسير من الله سبحانه وتعالى، كاين الخير بزاف ومن الوالدين، donc هادشي كله خير فهمتي. اللهم لك الحمد زعما بكل صراحة، زعما وان تعدوا نعمه الله لا تحصى، زعما الانسان الحمد لله خصو يكون فهمتي، يكون خصو يكون يقر بنعم الله عليه فهمتي. ولكن اخويا تنقول بانه ديك ال peine هي اللي كدير الفرق، الالم. Oui خويا العزيز. كيفاش كانوا دايرين العلاقات ديالك ديك الساعة؟ من شمن ناحية؟ العلاقات الاسرية، العلاقات صحابك، كيفاش كانت كدوز؟ هو شوف هو انا ديال المرضى ديالك. هو انا شوف هو انا بعدا انا كشخص نجيك الصراحة زعما انا كشخص كبرت بواحد القضية ديال ما عنديش الصحاب. فهمتي، انا de base انا introverti، يعني انسان منغلق وبشدة. C'est juste que كديفلوبا مع الوقت، وهذا c'est parmi les avantages ديال الاحياء الشعبية، كتولي تيفتحوك وكتكون اصلا الا كنتي منغلق باختيار. ماشي حيت انت ما عندكش ديك الشخصية ديال تواجه الناس، ولا مثلا دوي devant un public ولا شي حاجة بحال هكا فهمتيني. Mais في ديك الوقت اخويا العلاقات ديالي، العلاقات الاسرية اخويا كانت واحد نقدر نقول لك بانه c'était une étape فين كان فيها واحد التلاحم بيناتنا حنا كعائله، اللي عبارة على عندي جوج خوتي الله يخليهم ليا والوالد ديالي فهمتي، يعني كان واحد التلاحم. وسقطوا بزاف د الاقنعة اخويا محمد. سقطوا بزاف ديال الاقنعة في دوك les périodes. كتعرف الصح. كتعرف شكون هما vraiment الناس اللي تقدر تقول عليهم عائلة ولا اللي كتقدر تقول عليهم خوت ولا صحاب ولا هادي، وكتعرف بانه اللي لا ما، حيت العائلة ما تجيش تقول لي انا اللي نفرض راه بيناتنا الدم تسميني عائله. شحال من واحد راه تيقدر يكون ما بينك وبينه والو، زعما لا ما كاين حتى شي قرابة عائلية وتيكون كما تيقول لك رب اخ لم تلده لك امك. Mais ديك ال période côté العائلي زعما كانت اخويا كان واحد التلاحم زعما بيناتنا حنا الحمد لله كعائله كاسره، اللهم لك الحمد. قلتي لي كنتي كتخدم في هاد ال multinationale وجريتي بزاف ديال les campagnes الكبار وبزاف ديال les marques، من بينهم Avast، LinkedIn وقيس على ذلك من هاد les clients كبار. شنو استفدتي من هاد l'expérience هادي؟ وشنو تبغي تقول للناس اللي كيتفرجوا فينا، زعما اللي باغيين يخدموا des salariés مع des multinationales في نفس le domaine ديالك اللي هو ال marketing و la communication ولا حتى في ال sales؟ شوف، هو شتي يا خويا واحد القضية زعما الا بغيتي تكون انت واحد le salarié اللي ناجح ولا واحد الانسان اللي ناجح en général، que ce soit في l'entrepreneuriat ولا في ال salariat، خدم اخويا على ال soft skills ديالك، خدم على les compétences personnelles ديالك، يعني الشخصيه. Développer ال mindset ديال تحل المشاكل، تعلم تخدم في وسط stress، كون الرجوله، c'est très important هاد القضية هادي. شنو كتقصد بالرجوله؟ خويا كون انسان اللي عنده الكلمه، اللي معقول، اللي ما تيخلوطش، كون انسان، فهمتي، كون انسان correct. خدم على les soft skills ديالك وكون معقول، كون نيشان، حيت فاش كيكون عندك هاد الامور هادو، حيت ما بقاتش في شنو كتعرف دير مثلا في ال domaine، كلشي غيتعلم ليه ال ads. بحال دابا انايا expert في ال branding، marketing digital، و surtout اتميز نوعا ما بالجانب الاستراتيجي اللي عندي. Ça ne veut pas dire que بانه y aura pas d'autres personnes اللي غيقدروا يديروا مثلا نفس الشيء اللي كدير، ولكن الشخصية ديالك الا انت اللي نفرض خدمتي عليها مزيان غادي تكون مطلوب في السوق، que ça soit en tant que، فهمتي، salarié ولا entrepreneur. وهاد الفرصة اللي جات، كيفاش يقدر اي واحد يلا بادي في الحياة وقاري في ال domaine هذا انه يحصل على نفس الفرصة اللي حصلتي عليها زعما؟ اخويا اش غادي نقول لك؟ لانه غالبا كان عندك un bon salaire. خويا شوف، هو بكل صراحة زعما الانسان، انا تنقول بانه بغيتي الصراحة ياك اخويا؟ اخويا قاد علاقتك مع الله وكون مرضي الوالدين، حقاش y a pas une méthode زعما magique اللي غادي نقدر نقول لك غادي تقدر تستعملها باش تقلب على بحال هاد الفرص هادو. شوف، كاين mais bien sûr LinkedIn، كاين هادي، كاين le réseautage ديالك، كاين، فهمتي، ولكن اخويا زعما داكشي ارزاق تيجيو حتى لبين يديك. الصراحة زعما بلا ما يبقى الانسان يدير فيها نزق. فهمتيني؟ على الاقل يدير مجهود. وهو الا ما درتيش المجهود ما غاديش، ما درتيش المجهود ما ديروش وتفرج. فهمتي؟ ما درتيش غادي تشوف بان يا ما غادي يكون والو. فهمتي؟ ولكن كاينين شي حوايج انا بالنسبة لي اخويا، حيت شحال من واحد تيدير المجهود اخويا محمد وشفتهم وعرفتهم، شحال من واحد تيدير المجهود وكيدير المجهود النيت كيبقى كيدور في le même rond-point. كتقدر تعطيه واحد الوقت، ولكن اقسم بالله العلي العظيم اخويا الا، فهمتي، الا ما كانش مقاد علاقته مع ربي ورضعت الوالدين، اقسم بالله اخويا محمد الا شفناهم تدلوا. والله يا خويا محمد الا شفناهم تدلوا. وفاش كتبدا كتقلب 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 كتلقاه، فهمتي، بزاف منهم كتلقاه عنده اعاقه في علاقته مع والديه. رضات الوالدين، شوف، رضات الوالدين اخويا سلاح. والله يا خويا الا سلاح، قسما بالله العلي العظيم سلاح كبير. ما فهمتي، تيجوك الفرص ما تيقدرش عليك بنادم. المرضي الوالدين اخويا خاف منه. شي مرضي الوالدين خاف منه اخويا محمد. كيفاش تكون مرضي الوالدين؟ اخويا شوف، هو صعيب تقول على راسك مرضي الوالدين. صعيب تقول على راسك مرضي الوالدين، ولكن اخويا باش تحاول تكون مرضي الوالدين خصك تعرف la valeur ديالهم. الا جلتي شوية في الدنيا خويا محمد وعرفتي بنادم، غادي تعرف بانه ما كاينش في هاد الدنيا هادي اللي غادي يقدر يدير لك شي تضحيات ولا غادي يبغيك واحد الحب قد والديك. قبل ما تمرض الوالدة ديالك كنتي مرضي والديك؟ الحمد لله، اللهم لك الحمد. هو كان شوية كنت كنطير. هذا هو السؤال. لا لا، انا شويه، شوف، هو انا شوية خويا في الصغر ديالي كنت كنطير شويه، كنت قبيح شوية خويا محمد، ولكن ما كنتش اخويا مسخوط الوالدين، mais كنت اخويا كنت كنطير شويه، فهمتي؟ ولكن اخويا ما كنتش مسخوط الوالدين، يعني من ديما انا كانت تجمعني واحد العلاقة بعدا spéciale مع ميمتي. كنتي متمرد؟ في الشخصية ديالي كنت متمرد. على العائلة وعلى كل شيء. لا، هو شوف، ما كنتش نقدر نتمرد اخويا في وسط الدار، لحقاش اللهم بارك رباني واحد الانسان شديد. شخصية. ما تقدرش اخويا. كليتي العصا؟ وكلينا اخويا العصا كاي مغربي، شكون هذا اللي ما كلاش العصا؟ حضرتي الاحداث ديال قديميزيك؟ Exactement، حضرت الاحداث ديال قديميزيك. شخصيا حضرتي في العيون. وانا باقي عاقل، انا ديك الساعات كنقراو ديك الساعات في ال lycée وجاو كانوا هجموا. ما عرفتش واش نعاود هاد الواقع هادي ولا سير الله. وانا نعيط للوالد، قلت له الوالد اجي ديني راه قاضي كيفاش غيفرشخوا لي الطوموبيل. واقع مسكين الوالد الله يخليه لي اخويا، قال لي سير، قال لي غتسلك راسك عارفك سير. ونقزنا من السور ديال ال sport ودزنا من التحت ومشيتو تخبيتو في الدار. مشينا تخبينا في الدار، ولكن الدرب ديالنا كان اخويا بين الاحياء اللي ما كانش كيقدر يوصلهم الصهد كما تنقولوا. علاش؟ نتوما قباح خويا، الدراري شوية كانوا قباح. انت كنتي عاقل مدبر، كانوا الدراري قباح وانت كنتي كتصيفطهم يقضيو الاغراض غالبا، حيت انت قلتي انا stratégique. تبارك الله عليك اخويا محمد، كنت بصح. شوف انا كنت كتفابرد بالعافية. سمعك الوالد وغضحك تبارك الله. كنت اخويا كنت اخويا سبحان الله، كنت stratégique depuis toujours. ولكن واخا هكاك زعما كان عندنا، شوف هو زعما ما تنعتبرهاش زعما خيوبيه ولا، ولكن شوف فاش كتكبر في واحد الحي شعبي اخويا محمد، كيخصك tu dois survivre. حيت عرفتي علاش؟ لحقاش داك الطريف هو داك اللي فاش كيدوز تيقرفدو، فهمتي؟ يعني بكل صراحة زعما انت راه هادشي غادي تعرف، كتلقى راسك خصك اخويا وثاني حاجة فهمتي، فاش vu que كبرتي في داك الدرب، دوك الدراري اللي normalement هما الصراحة زعما وحدين منهم تيقدروا مثلا يكونوا بالنسبة للمجتمع ولا ناس اخرين نماذج سيئه، انت بالنسبة لك صحابك خوتك. ما عرفتش واش فهمتي اش بغيت نقصد ولا لا. فهمتي هذوك normalement اللي كيشوفوا من المجتمع كنموذج، مثلا كيشوف داك الشخص نموذج سيء، انت بالنسبة لك خوك، انت ما كتشوفش فيه داكشي كيشوف فيه دوك الناس، حيت هو ما كيعطيكش داك ال face، لان داك ال face ديالو المجتمع هو. دابا شوف هو انت كتشوف منه داك الوجه العشرة، الجانب الزوين، الجانب الزوين. وثاني حاجة تيبان لك بانه بنادم. شوف خويا محمد، وانت اصلا كنتي عايش وسطهم، وانت منهم، يعني راه غتقدر تشوف اي واحد معاك normal. والله خويا، والله العلي العظيم اخويا، الا زعما القاسم المشترك بين دوك الدراري هو المعاناة. هو المعاناة. بنادم كتلقاه فهمتي، الا مثلا تيخرج القباحه ولا البلية، حيت شوف c'est anormal، حيت فاش كتكبر وتتجلس مع راسك c'est anormal. في داك l'âge يقدر بنادم مثلا يولي كيدير شي حوايج اللي خايبين، ولا تيتبلع، ولا تيكون قبيح، ولا تيكون عدواني. كاينه شي حاجة تماك. كاينه شي حاجة اللي خلات داك الانسان مثلا تيولي بديك العدوانية ولا تيخرج لذاك الادمان. اغلبية خويا كتلقى كاين عندهم واحد القاسم مشترك ديال المعاناه، اللي كابر يتيم، اللي عنده مشاكل وسط الدار. ça ne veut pas dire، شوف فين هي الكاميرا، ça ne veut pas dire que الانسان خصو يتبلى. ماشي عذر. واه خويا، ça ne veut pas dire que الانسان خصو يتبلى. d'accord، نرجع لواحد القضيه. قلتي لي سيدي كمال، الله يكبر بك. قلتي باللي نتايا اليوم كتعتبر راسك expert في ال branding، وشنو اخر؟ marketing digital، بغيتي الصراحه. ال marketing digital. شتي هو بينك وبين راسك. زعما ندوي بكل عفويه، دابا ما كندويش زعما في un podcast اللي غادي تبيع فيه راسك زعما ولا. بينك وبين راسك اخويا كتعتبر راسك تلميذ في هاد la spécialité هادي. Mais le marché كيفرض عليك ت positionner راسك en tant qu'expert. شنو كدير بالضبط؟ شنو كدير بالضبط في الخدمة ديالك، في les services ديالك as expert؟ شكون هو كمال في هذا الشيء هذا؟ خويا شوف، انا عندي une agence de communication اللي كدير tout ce qui est site web، vidéo publicitaire، lancement des campagnes publicitaires. ولكن اخويا انا بحال قلتي ما غاديش نقول الاختلاف ديالي، ولكن نقول ال positionnement ديالي ولا زعما داك اللمسة ديالي. اللمسة ديالي كاينه في داك le côté stratégique، داك الجانب الاستراتيجي، لان بالنسبة ليا هو نوع ديال التفكير. ماشي زعما c'est vrai كيجي بالقرايه، c'est très important، تيجي ب l'expérience، لحقاش فاش كتكون مثلا tu as géré des marques اللي كيكونوا كبار و tu as de l'expérience و ترينيتي في ال salaire، c'est très important. ماشي ديك القضية ديال كتريني في les marques ديال عباد الله ولا في les entreprises ديال عباد الله. تيوليو عندك مثلا واحد les compétences، ولكن le côté stratégique انا بالنسبة ليا c'est نوع ديال التفكير. ما غاديش نقول نوع ديال الذكاء، mais c'est type ديال العقل. انا خويا depuis toujours كنت كنلقى راسي في داك، بحال دابا مثلا غتجي تعطيني، نعطيك exemple، بحال كنت واحد ال brand كنت خدمت لها واحد la stratégie، ما غاديش نقول السمية ديالها. كنت c'est une marque اللي كدير des bijoux handmade، يعني كيتصاوبوا باليد. ال owner ديال هاد ال brand هادي امراة مكافحة مطلقه، دازت من واحد la période اللي compliquée في حياتها. فاش دازت من ديك la période اللي compliquée، فاش طلقات وداك الشيء، elle a commencé، لقات راسها في la création ديال les bijoux. هي مشات ليها بحال قلتي مشات ليها غير comme une thérapie. كتلقى راسها، فهمتي، لقات راسها في داك ال plan. فاش جات انايا ريحت معاه، وهذه هاد القضية انا بالنسبة ليا مهمه، كيخصك تجلس مع ال client وتسمع ليه وتعرف هو كشخص، حيت les expériences ديالو كيخصك تشوف كيفاش دير تربطهم مع ال business ديالو. C'est très important. حيت داك ال business نتيجة على واحد الشخصية وعلى واحد التجارب. كنت proposيت عليها في la stratégie اللي خدمت ليها كل bijou تربطو ب un cas social، حاله اجتماعية كدوز منها المراة المغربيه. مثلا هاد le bijou هذا تعطيه واحد السمية تسميه باش كت humaniser ديك ال brand، كتسميه وكتربطو مثلا هاد ال bijou une histoire ديال المراة المطلقه. وهاد القضية هادي كتخليك اخويا محمد اول حاجة كتلعب في واحد l'angle marketing، زاوية تسويقية مسيبليه مزيان، وكت générer ال emotions. هذا type ديال les stratégies اللي فهمتي. يعني كما قلت لك، انا بالنسبة ليا الجانب الاستراتيجي كي développa bien sûr، ولكن هذا رايي الشخصي، سواء عندك سواء ما عندكش. بالنسبة للمرحلة اللي دزتي منها واللي كانت صعيبة بزاف، اللي هي المرحلة ديال المرض ديال الأم ديالك، شحال دامت وشنو كنتي كدير في ديك الوقيتة؟ واش لونسيتي l'agence ديالك في هذيك الوقيته ولا حتى داز الوقت وبرات الام ديالك؟ كيفاش كنتي كتعيش دوك الايام؟ شوف، ديك الايام اخويا كنتي كتعيش باش تعيش. فاش كان وقع داك الشيء وكانوا جراو عليا من الخدمه، كنت اول حاجة قلت غنتكونسونطرا على ال e-commerce. زدت تاكدت بانه ما انا ماشي ديال ال e-commerce اخويا، فهمتي؟ ما ضربنيش كاع، فهمتي؟ كانت ديك الساعة اخويا الوالدة ديالي باقا مسكينه مريض، خرجت اخويا من العمليه، نجحات لها، ولكن كيبقاو اضرار. كيرجعش الانسان اخويا كيف ما كان النهار الاول. لا لا لا، surtout اخويا في داك soi-disant داك العام الاول ولا ما تيرجعش بنادم اخويا كي كان. كنت اخويا جربت قلت انا نتكونسونطرا مع ال e-commerce، ما طربنيش لدرجة كاع كنت طلعت لديك الساعات. المهم بديتو، بدات الوالدة ديالي مسكينه، الحمد لله، اللهم لك الحمد، بدات وقفات شوية على رجيلاتها. بدات هادي تشاركت مع واحد جوج دراري، ما تفاهمناش. فاش تشاركتوا شنو درتو؟ كنا كنديروا ال e-com، كنت غندخل معاهم انا ب le côté stratégique ديالي، ب la gestion ديالي، ديال l'expérience اللي كانت عندي في العالم ديال les entreprises معاهم. الصراحة زعما ديك الساعة الدراري اللي انا كنت كنلاحظ واحد القضية في الدراري اللي كيديروا ال e-com، اللي كيجيو مثلا ما كيكونوش مدوزين ال salariat، تيكون عندهم un problème d'organisation، ما تيكونوش تيعرفوا يخدموا d'une manière organisée، كتلقاه مخرباق. راه شحال من واحد تيشيفري ولكن راه عنده داك الشيء، ما عارف فين هما فلوس ال fournisseur. الروين. ما عارف، فهمتي؟ ما كيديروش مثلا des objectifs خصنا مثلا نوصلوا لهم. بحال دابا انا مثلا باقي عاقل فاش كنت جيت نتشارك مع دوك الدراري، parmi الامور اللي كنت عطيتهم، c'est كنت اقترحت عليهم باش نديروا مثلا chaque début de semaine دير واحد la réunion اللي كتحط فيها les objectifs، و chaque fin de semaine داك الجمعة كتجي كتشوف واش وصلتي لدوك les objectifs. وصلتي ليهم، برافو، donc نزيدو نطلعوا ال niveau. ما وصلتيش لهم، علاش ما وصلتيش لهم؟ فين كاين الخلل؟ mais فاش كتكون انت جاي خويا محمد بواحد ال mindset بحال هكا ديال l'organisation، صعيب تفهم مع ناس اللي هما جايين بداك اللي فهمتي اللي العشوائيه. نقول نسميهم عشوائيين واخا ماشي هما. فهمتي؟ تهضر en général. Exactement، فهمتي؟ ما تتفاهموش. ما تفاهمتش معاهم. صدقت عاوتاني تشاركت مع واحد خونا. تفاهمتي. عرفتي انا شتي انا في ديك ورا المرضى ديال الوالد، عرفتي بحال شي واحد قطع ال frein. صافي، فهمتي؟ ما بقى ما تشاركتي مع شنو قالك؟ تشاركت مع واحد خونا خويا عنده واحد المحل في الشمال، طلعت للشمال. كيفاش جمعتك مع الوقت؟ خويا هذا كان الصراحة كان معرفة ديال الوالد، كنت غا بغيت نتقدى من عنده، فهمتي؟ ال plaqueur، كيدير ال plaqueur، كيدير النقرات، يدير داك الشيء، حتى طق عرفني كندير ال e-commerce هادي، يعني عارفني عارف عندي ديك l'expérience. قال لي انا عندي السلعه، انت عندك داك le savoir-faire، اجي علاش ما نخدموش ensemble؟ اجي نبيعو، خدمو. خدمنا، بدينا تنخدمو ensemble، بدينا تندخلو فليسات à distance. قال لي علاش ما تجيش زعما حدايا؟ دي طاقت لي عفاط. مشيت للشمال، ديت معايا امي، مشيت هي مسكينه ديك الساعة بدات تتحرك شوية الحمد لله. ما تفاهمتش معاه، ضربت معاه حتى واحد المدة ما تفاهمتش، رجعت les services بديت فيهم اخويا بارزاق. تفاهمتيش معاه فلوس؟ ما تفاهمتش مع خويا في mindset. هو old school. ما بقاتش في old school، هو ماشي قضية old school، ولكن اخويا ياك ما انت اللي عندك الايجو. خويا اش غادي نقول لك، سؤال زوين هذا خويا. انا بعدا زعما انا كما قلت لك زعما ممكن زعما يكون هذا كان un défaut، ولكن ما عمر كان كيبان ليا عندي l'ego، لحقاش كنت كنعتبر راسي وباقي كنعتبر راسي انسان جاهل يحارب جهله. حق انا دابا جيت تسولني على في la spécialité ديالي وفي داكشي، vraiment je me considère comme un étudiant، تلميذ. حيتاش كاين التواضع وكاين التواضع الزائف. شوف. اللي يقدر يدخلك فيه راسك. شوف، je pense que حتى فاش كتكون introverti ودزتي من des expériences اللي تيكونوا قاصحين وجلستي مع راسك بعدا، اصلا انا ما غاديش نقول لك انا متواضع، لحقاش فهمتي شكون فهم، انا تيجي تيبان لي حتى الا قلتي على راسك متواضع راه كاين واحد النوع ديال التكبر تماك. ولكن الانسان، شوف، الكبر، الله يكتب عنا مكاتب الخير اخويا محمد. شوف، الله سبحانه وتعالى قال لك: فلينظر الانسان مما خلق، خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. انت اصلك عزك الله جاي من الماني، اش فيك اخويا ما تكبر؟ بالرجوله زعما، دابا ندوو نيشان، فهمتي؟ شنو عطيني شي حاجة اللي مثلا غتخليني نشوفها في راسي نقول انا مثلا انا واعر؟ شنو؟ ما كاينش. الا كتعيش شي حوايج، شوف، كلشي توفيق الله سبحانه وتعالى اخويا محمد. الجانب الديني ديالك كيبان لك قوي؟ لا. علاقتك مع الله؟ تنحاول améliorer ها، نسال الله سبحانه وتعالى يتجاوز عنا ويسترنا، ما غاديش نقول لك زعما. وهذا الامر مهم بالنسبة بزاف. لل jeunes والناس اللي بحالنا في ال communities بحالنا. شوف، علاقتك مع الله يا خويا، شوف، هو انا تيبان ليا بعدا الانسان خصو يتعمق شوية في الذات ديالو ويشوف شوية هاد الحياة هادي. هاد الحياة اخويا محمد، انا واحد الانسان تن respecter la puissance بزاف. انا تنحترم القوه. تنحترم الشداد، و crois-moi اخويا محمد، زعما وحق الله العلي العظيم الا هضره من القلب، في الحياة ديالي تعرفت على ناس اللي كانوا soi-disant شداد، des entrepreneurs كبار ولا فهمتي، المهم ناس اللي تبارك الله. والله يا خويا محمد الا كيبان لك فاش كتطول في العشرة مع تيدوز من des périodes اللي كيولي كيبان لك راه ما شديد ما والو يا خويا، automatiquement تتفهم بانه القوة المطلقة راه ديال الله سبحانه وتعالى. فهمتي اش بغيت نقصد؟ انا قبيلة قلت لك انا واحد الانسان تي analyser بزاف، وفاش كنقول لك راه كت analyser راسك وكت analyser l'entourage وكت analyser الكون، وفاش كتجي اخويا تتشوف بانه هاد الكون ديالنا مثلا l'équilibre اللي فيه ولا كيفاش مخلوق ولا هادي، هادشي اخويا normalement تيخليك اخويا تقر بعظمة الله سبحانه وتعالى، فهمتي؟ وتعترف بها، ماشي حاجة واش تعترف بها mais تؤمن بها automatiquement. اخويا تنقول والله يكتب عنا مكاتب الخير والله يبعد عنا الكبر. فاش كتعرف هاد الامور تتعرف راسك راك والو اخويا محمد. Donc اللعبة ديال الايجو ما خويا شوف، هو انا زعما بالنسبة لي انا ما انا كنشوف راسي كشخص ما عندي حتى شي حاجة اللي تخليني يكون عندي واحد l'ego، زعما بكل صراحه، اخوك ولد باب الله، فهمتي؟ كابر في حي شعبي، ولد حي المسيره. انت كتعرفني اخويا محمد، شفتيني كي كنت في le passé، ياك؟ شفتيني، شفتي تصاوري، ياك؟ اه، شفتو. عرفتيني دابا علاش كندوي؟ واش تيبان لك زعما انا فهمتي، زعما اش تحس براسك زعما حيت دوزتي des expériences؟ لا، ما شنو اللي فيك باش mais المشكل اللي كان عندي par exemple اللي كنت كنقدر نلقى مع الناس هو c'est un problème de caractère. مثلا في الشركة كان كيقدر يكون عندي مشكل ديال ال caractère ديالي. كيفاش المشكل ديال ال caractère؟ انا شوية صارم، انا واحد الانسان الا قلتي لي، اللي نفرض عطيتيني كلمة الا ما درتيهاش فهمتي، دابا يلا وليت كنقدر ن développer راسي في هذا الجيم. شنو غدير؟ فهمتي، غادي غنرى فيها بزاف، نسلبي خط. فيها فصل. فيها فصول هذه. فهمتي، انا انسان الا درتي معايا واحد الحاجة وما respecter تيهاش، اول حاجة الا شفتك ما كتضرب؟ لا لا خويا، لا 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 خويا، لا، ما تنضرب. ها لا، حاجة كاين اللي كيضرب حتى باللسان. خويا شوف. تنحاول اخويا دابا في هاد ال période هادي من الحياة ديالي تنحاول نخدم على راسي زعما بكل صراحة باش تحاول انك تكون ثقيل. ماشي ثقيل، ولكن شوف غادي نبقى، شوف غنستدل لك بايات قرانيه. انا لا انا ماشي فقيه ولا، ولكن تيجيني كاين شي اجوبه كاينين في القران. قول اخويا. سيدي ربي تيقول لك اخويا: وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون شنو قالوا سلاما. عرفتي باش توصل لهاد le degré اخويا محمد، شحال خصك اخويا محمد؟ خصك un vrai travail. عرفتي comparer جوج ديال الناس، واحد بين هاد الناس اللي le premier exemple ديال داك الانسان اللي مثلا عصبي وكيضرب، كنت هكا، و l'exemple الثاني ديال داك الانسان مثلا اللي ثقيل، اللي فهمتي ما كيرياجيش، ما كيرياجيش بالعاطفه ديالو، il n'est pas impulsif، ما اندفاعيش في ردة الفعل ديالو. كضرب الحساب. تيبان لك فرق. Mais كيما قلت لك، انا المشكل اخويا اللي كان عندي وهادي c'est un problème de caractère. ما عنديش مع داك الانسان مثلا اللي كيكون كيتفلى. تونجاجيت انا وياك في واحد الحاجه، خرجتي من فمك شي لعيبه، قد بها. حتى الا ما قديتيش بنشوفك بانك tu as fait داك l'effort. فهمتي اش بغيت نقصد؟ حيت ما يمكنش، impossible، انت مثلا انا وياك كنكولابوريو في واحد الحاجة وتبان لي بان، حيت راه لا يكلف الله نفسا الا وسعها، و des fois واخا ما عرفت شنو كدير، راه الا ربي ما عطاكش، ما وفقكش في واحد الحاجه، des fois راه ما فيهاش خير. راه كتقدر تفشل. راه خوك انا بعدا راه دزت من الفشل تعطبت. فهمتي؟ ما غاديش تعاتب داك الانسان، ولكن غير ما نشوفش فيك اخويا محمد ديال انا وياك تونجاجينا على واحد الحاجة وتونجاجيت معاك انا فيها، كما تنقولوا cœur et âme، قلبا وقالبا، وفهمتي، وتبان ليا بانك فهمتي متفاني فيها وتبقى تعطيني دوك الاعذار، ما تنطيقش انا بحال هاد الامور الصراحه. الا بغيتي دير شراكة جديده، شنو هي الامور اللي غترد ليها البال قبل ما تدخل في شي شراكة جديده؟ كي داير الانسان في شخصيته بعدا، كي داير مع علاقته مع الله، لحقاش الانسان اللي ما كيخافش سيدي ربي خاف منه. وكيدير اخويا في شخصيته، خص شي واحد اللي يكون كيكملك. خص الانسان يكون كيكملك اخويا، c'est très important. خص واحد الانسان اللي يكون كيكملك ويكون عنده ردة فعل رجولي، يكون كيرياجي بالعقل ماشي بالعاطفه. حيت الشركة صعيبة اخويا محمد، الشركة قاصحة بزاف. الشركة ما سهلاش، ولكن فاش كطيح مع داك ال binôme مثلا، ولا نتوما جوج ولا ثلاثة ولا اربعه، الا مشيتو طحتو شي équipe ديال القتاله ومفاهمين، ولكن الشركة صعيبه. donc اخويا انا الا واخا حاليا ما تتبانش ليا هاد القضيه، زعما حاليا دابا ماشي زعما هاد اللحظة تيبان ليا mais c'est pas faisable، mais الا اللي نفرض تقدر دير شي شراكه، خصك تشوف داك الانسان كي داير هو في شخصيته، فهمتي، في تفكيره، ال mindset ديالو، واش عنده l'égoïsme، واش il est égoïste، واش فهمتي فيه ديك l'ego، واش فهمتيني، كيفاش كيرياجي، كيفاش. شنو هما الفلوس بالنسبة لك؟ المال. زينة الحياة الدنيا. الفلوس اخويا، الفلوس اخويا، راه الفلوس، الفلوس اخويا، الفلوس شي حاجة اللي زوينة اخويا. باش نكونوا صريحين زعما، هي الفلوس ما خصكش اخويا ديرها ك objectif اللي غادي يعميك تولي دير اي لعيبة على قبلها. طحتي في هادشي؟ لا لا لا، الصراحة زعما ماشي واخا هكاك اخويا. شوف والله اخويا محمد، انا انسان اللي اقسم بالله العظيم الفلوس في جيبي وماشي في قلبي. انسان كيغلط فيك، كيغلط فيك. بزاف. تبارك الله عليك اخويا، انت اللي كتاناليزي ماشي انا. كيغلط. من نسولك انت الا سمحتي لي، علاش انت سمحت؟ لحقاش في هذه الحلقة اخويا تبارك الله عليك اخويا محمد، اللهم بارك، كتعطي des questions يعني كتصرفقني بهم. لا لا. لا والله الا تندوي معاك، لا والله اخويا لا تبارك الله، شهادة حق اخويا محمد، ماشي زعما دابا كندوي spontané عفوين. عطيتيني des questions اخويا محمد اللي اللهم بارك اخويا. ما علاش سولتيني هذا السؤال انت بصراحه؟ حيتاش كيبان ليا باللي من خلال الاجوبة ديالك كيكونوا ردة الفعل ديالك توضيحيه، ديما كتوضح راسك، كتقول زعما كتشرح باللي انايا راه انا ما دايرش بحال هكا، ها كيفاش داير انايا. هو شوف، هو انا دابا ماشي قضية كنحاول نبين انا كيفاش داير، هو c'est ب l'inconscient هادي ما غاديش يعرفها اي واحد. لا، شوف، انا نقول لك واحد القضيه، هو دابا انا في هذا البودكاست كندوي على راسي. ما تندويش على X ولا Y. كندوي على كمال شوقي. Donc كندوي على راسي. فهمتيني اش كنقصد؟ Oui. Donc tant que كندوي على راسي كنتعمق في راسي. واش فهمتي اش بغيت نقصد ولا لا؟ امتى تقدر مثلا تقول هذه القضية ديال كنبغي نبين؟ حيت واحد القضية انا خويا ماشي كتبغي تبين. اه لا، عرفت زعما الاجوبة ديالك ما كتبغيش الانسان يمشي غلط. لا، je m'en fous. سير غلط، لا زعما بغيتي الصراحه. لا خويا، سير غلط، زعما الا بغى بنادم زعما يمشي. Mais علاش انا قلت لك بصح هاد القضيه؟ لحقاش انا depuis toujours الملامح ديالي تتخلي بنادم، هادشي اللي كيقولوا لي، تتخلي بنادم تيقدر ياخذ عليا نظره خاطئه. الوجه ديالك. الوجه الملامح ديالي. ديالك. figure. ال figure ديالك تتبان عليك شنو؟ ما عرفتش، كيقولوا لي زعما ما تتبانش عليك، ما تيقول كتبان لك قاصح، تتبان كل شنو تيقول اخويا، زعما ماشي هادشي علاش انا قلت لك هاد القضية هادي. Mais زعما ديك القضية ديال زعما كنبغي نبين للناس زعما حقيقتي ولا لا، والله يا خويا لا، je m'en fous، قسما بالله يا خويا. انت ما كديرش فيها مجهود، داكشي علاش كتجيك زعما الطريقة ديال كيفاش كتعبر على راسك، كتعبر d'une manière ديال ها انا كيفاش داير انا في هذا هكا. البودكاست، وزعما راني زعما هكا انا كيف ما انا راه كنهضر معاكم. شوف أنا. شتي دابا انت اخويا محمد، ياك دوينا حنا ورا الكاميرات، ريحنا ورا الكاميرا، غادي تشوف بانني كنت زعما ما كاينش فرق. فهمتي؟ لحقاش ما شحال قدك ما تبقى تبغي تبين وتبغي تصنع وتبغي. ثاني حاجه، انا تيبان لي الانسان اللي كيبغي يبين ولا كيبغي يلبس واحد الشخصية ماشي ديالو ضعف. ما عامر ب les défauts اخي محمد. حتى عامر ب les défauts، ولكن اخويا فهمتي، انسان يجب ان يقر بعيوبه وبضعفه. عجبني الخاتم عندك. الله يكبر بك، مبلي شوية انا بهاد الاتاويش بحال. من الصغر؟ لا، ما هو شوف، من الصغر كنت كيعجبوني وكما كنت كنديرهم. شنو تعني داك la couleur الزرقاء؟ عنده شي اخويا. زي accessoire. Accessoire صافي. دابا انا شوف انا هذاك نقرا. نقرا. انا عندي شي ثلاثة ولا عندي اربعه، كل واحد في لون، واحد في الموف، واحد في ال blanc cassé. كل واحد تيمشي مع لبسه. تيعجبوني اخويا الاتاويش هادو، سبحان الله، انا من ديما كنت كنلقى راسي تنت attirer الامور اللي عندها علاقة ب l'identité arabe، العرب. مهم. مهم. اصلا ملامحك عربيه. Exactement، حتى زعما فاش شرقيه. الله يرضي عليك، exactement. فاش كبر داكشي لقيت بانه تيقولوا بانه الاصل ديالنا من شبه الجزيرة العربيه، لدرجة كاين كاع واحد جد الوالد سميتو العربي. حتى الكنية ديالك. شوقي. Mais depuis toujours، سبحان الله، je m'intéresse لاي حاجة عندها علاقة ب l'identité arabe بلا ما كنحس، inconsciemment. في المستقبل تقدر دير السياسه؟ ما عرفتش. عمرك فكرتي؟ خويا، كنت فكرت واحد الوقيته، صح، فكرت واحد الوقيته نشوف شي حزب وداك الشيء الصراحة زعما، ولكن ما كانت غير فكرة دازت، قلبت هادي، فهمتي، mais j'ai pas passé à l'action، ما دزتش مهم. مهم. بغيت نسولك واحد السؤال، من بعد ما ساليتي من التجارة الالكترونية ودرتي بعتي الصنادل وما صدقاتش ديك l'affaire د الصنادل، دزتي الشراكة الثانيه، مشيتي الشمال. للشمال. ما صدقلكش هذاك الشريك ديالك ما واخا كلينا، شوف. كليتي طرف ديال الخبز. كلينا à distance، ولكن من جيتي لا، تا تما كلينا طرف الخبز. ياك؟ والله الا كلينا طرف الخبز، الحمد لله. رجعتي؟ رجعت. من رجعتي شنو درتي؟ À zéro. شوف، هو سبحان الله، انا في les services، راك تبغي نقول لك قبيلة انا بديت فيهم ما بغيتش نستعمل المصطلح ديال الصدفه، mais بارزاق. Le premier client ديالي مريح، تيصوني عليا التليفون: خويا كمال، عندي واحد ال client بحال هكا، y a que toi اللي نقدر نعطيه ليه، اللي كنعرفك وكنثيق فيك زعما. لقيت راسي خويا دابا انا اصلا déjà j'ai de l'expérience في les services مع في ال salarié، العالم ديال ال salarié. لقيت راسي في les services. شنو اول service باتي؟ Stratégie. كان ديك الساعات واحد ال client كان جابوا لي داك السيد، الله يذكره بالخير، خويا محمد، كان جابو كان قال لي ديك الساعات كان عنده واحد، المهم كان un client اللي كان عنده واحد le problème، كانوا نصبوا عليه. كانوا des clients قبل منه، mais هذاك c'était بحال قلتي ماركك. ماركاني، الله يرضي عليك. هذاك اخويا كانوا داو ليه شي 11 مليون. شي agence كان كنتعامل معاهم وسميتو هو vu que كان يلاه بادي واحد ال brand وما بقى كيتخسروا في الفلوس، كيتخسروا في الفلوس، كيتخسروا في الفلوس، و y avait aucun résultat تقريبا. ومن بعد فوقاش لونسيتي l'agence officiellement؟ صافي مع بديت الطق صافي تلونسات l'agence. علاش سميتيها كاسي؟ واخويا انت شفتي بانه كا بعدا كا هو هذا le nom كانت proposé عليا من واحد الانسان اللي كنحترمو. C'était شوف، انا كنت حاط التسميه وكنت حاط Discipline Agency، حيت ديك الساعات كنت كنامن باللي انه la discipline، الانضباط مهم بزاف. مازال كتامن؟ Bien sûr، ضروري. الا ما كاين الانضباط ما كاين والو. غا هو كيما قلت لك، شوف انت شتي بانه حنا كندويو في هذا البودكاست، كندويو عليا، كاينه une histoire. دابا كاسي c'est K ديال كمال، C ديال شوقي، donc كاسي Media Agency، donc c'est un nom اللي كيمثلني انايا. كمال déjà c'est une histoire، c'est واحد القصة ديال واحد الشاب كبر في درب شعبي. واحد الوقيته في الاحياء الشعبية ما كيكونش كيبان لك المستقبل flou، بزاف د الناس كيشكو فيك، بزاف د الناس ما تيقول هاد خونا الهاوي مشى. الصراحة زعما كاي اي شاب مغربي زعما اللي جاي من غتفهمني يعني شوية تلقى راسك في العالم ديال les entreprises، les multinationales، شوية هاد les expériences هادو مثلا ديال جيريتي des marques كبار، شوية انت الوالدة ديالك مرضات ديك المرضى شوي، فهمتي؟ يعني كاينه une histoire، كاينه une histoire ديال un combat، ديال الحرب اللي مفروضة عليك، اللي خصك تخرج منها، فهمتي؟ تسال الله سبحانه، كنسال الله سبحانه وتعالى تخرج منها منتصر، فهمتي؟ Donc كاسي Media Agency c'est جوج الحروف من السميات ديالي، من السمية والكنية ديالي. كتخدموا غير مع الناس ديال اكادير؟ لا، le digital دابا حنا دابا ما كاينش غير اكادير، فهمتي؟ تقدر تكولابوري مع بنادم حتى في l'étranger، ما كاينش زعما ديك القضية ديال دخلتي فلوس من l'agence؟ اللهم لك الحمد. كتعيشك à l'aise بخير، حيت كنعرفوا بلي les services شوف، هو ال business صعاب. شوف، هو اي حاجة صعيبه. شوف، راه واحد القضية انا تنقولها زعما vu que دوزت زعما ال salariat ودابا في l'entrepreneuriat، تيقني راه بجوجهم صعاب. C'est juste que اختار les combats ديالك. اختار اش، شوف، هو dans tous les cas راك في حرب. اختار اش من type د الحرب اللي بغيتي. الفرق اللي كاين ديك القضية اللي كيقول لك لا ال salariat مثلا راك ضامن، اش ضامن؟ ضامن الله سبحانه وتعالى، راه كتكون خدام شي ما بقيتيش خدام. الفرق اللي كاين بيناتهم c'est في ال mindset. فاش كتكون salarié كتكون كطبل الرزق، vu que كتكون كتخدم بداك inconsciemment كتكون كتعيش بداك القضية ديال بانه راه كيدوز ال salaire، راه هادي راك soi-disant راك في واحد la zone de confort، راك ضامن. L'entrepreneuriat كتكون في واحد، c'est vrai que l'entrepreneuriat فيها ال risque اخويا طالع. كتكون طاير، اي لحظة تقدر تضرب في الارض. Bien sûr. عادي هذيك الضرب؟ لا، عادي. كتب عليك توقع. الكذاب زعما اللي يقول لك زعما عادي. Mentalement؟ لا، لا. Psychiquement، جيبيا؟ لا، عادي. غا ال plan هو c'est que كتحاول تجيري راسك بواحد الطريقة اللي حتى الا ضربتي في الارض ما تجيش على راسك، تجي على الكتف. فهمتيني؟ Donc كتحاول تجيري فلوسك، كتحاول تجيري راسك psychiquement، كتحاول تكون مستعد لاي لعبه. فهمتي؟ عارف بانه انت راك في واحد le mode de vie، واحد النمط ديال الحياة اللي ما كاينش فيه la stabilité، زعما ما كاينش كندوي من الجانب المادي. تقدر مثلا راه حتى الشهر راك كليتي فيه العصا، الشهر الاخر راه تقدر. سبحان الله، هو l'entrepreneuriat تتعلمك واحد القضية خويا محمد، تتعلمك واحد التوكل على الله بواحد الطريقة في شكل مختلفة على فاش كتكون في ال salarié. انا بعدا زعما تندوي من تجربتي الشخصيه، عرفتي داك حيت كتكون جالسة كتقدر تنزل عليك سبحان الله كاين شي فهمتي اش بغيت نقصد. Mais l'agence الحمد لله، l'agence غادية مزيان. كنوجدوا دابا، راك عارف انت، اول حدث ديال ال branding اللي غادي يكون في المغرب باذن السميع العليم. شنو هذا ال projet هذا وكيفاش جا؟ خويا، هاد le projet هذا اللي c'est حدث ديال ال branding، يعني غيكون 100% ديال ال branding. كما قلت لك، انا راه فاش كنت كنقرا كندير الماستر ديالي، راه كنت ال thème ديال ال mémoire ديالي كان كيفاش développer stratégie ديال e-branding efficace. فاش خدمت، حتى فاش خدمت في le marché international وجيريت دوك les marques، فاش بديت تنخدم حتى في المغرب حسيت بواحد الفرق من الناحية ديال ال branding. المفهوم ديال ال branding واكل الدق عندنا. زعما شوف، تندوي بداكشي اللي شفت. فهمتي، كاينين اللهم بارك ناس اللي sont compétents، اللي واعرين، mais بزاف ديال الناس باقي بالنسبة لهم تيجي تيقول لك brand، خدم ليا ال site web، خدم اللوغو، سير دير collaboration مع influenceur ولا influenceuse ولا دير l'UGC وبدا تبيع، alors que ال branding اعمق من هادشي بكثير. donc فهمتي، يعني في هاد l'événement هذا غادي يكون باذن الله، ان شاء الله باذن السميع العليم، اول حدث ديال ال branding في المغرب 100% ديال. ما كنقولش بانه هي زعما راه ما كاين les événements اللي كيداروا ما كيتابورداش فيهم ال branding، mais هذا من البديه ديالو حتى الاخر ديالو. انت راك عارف، انت راك partenaire média officiel وراك عارف انت speaker معانا وداك الشيء، من الاول ديالو حتى الاخر c'est branding. مديور en partenariat مع Universiapolis، en partenariat مع واحد le conseil كاين في كندا، en collaboration مع une agence de communication ميديامان. تنوجه التحية لخويا محمد كلاب. تحية ليه. وهذا ما كان، وان شاء الله راه انت راك عارف راه ان شاء الله. راك من الناس ديال l'événement، راك فيه. ان شاء الله بحول الله. حيت دابا ال branding اخويا، دابا شوف اخويا محمد، ال branding خصو دابا ولا important دابا ولا obligatoire. كنتوجدوا la Coupe du Monde، يعني بزاف ديال المغرب غادي بواحد تبارك الله بواحد السرعة كبيره. En plus de cela، دابا ال digital vu que دخلوا ليه بزاف ديال الناس، ولات فيه la concurrence كثيره، وكاين اللي التقولاب، كاين اللي شحال من حاجه. البقاء دابا les brands، البقاء les marques اللي غيخدم. وفاش كنقول marque راه ما كندويش غير على marque ديال ال cosmétique ولا اللي كدير produit. راه ويدو كونتنت راه c'est une marque، اللهم بارك. كاسي ميديا ايجنسي c'est une marque. راه كتقدر، فهمتي، راه ال branding راه ما كيكونش مرتبط غير بال produit. Donc دابا خاص بنادم خصو، وفاش كتبغي تخدم ال brand كيخصك تخدمها على حقها وطريقها. كتخدم ce qu'on appelle، كاين les valeurs tangibles و les valeurs intangibles، القيم الملموسة والقيم الغير الملموسه. القيم الملموسة هي اللي تيعرفوا كاع الناس، site web، logo، هادي، délai de livraison مثلا. mais القيم غير الملموسة تندوي على الشخصية ديال ال brand، تندوي على l'identité ديالها، كندويو على la perception ديال ال brand عند داك ال consommateur، تندويو على les attitudes، كندويو على des trucs اللي الا ما كانوش مبنيين على الصح وعلى الصدق، انا بالنسبة ليا، وكانت واحد الخدمة اللي متقونه وكاينه une stratégie derrière ديك ال brand، وكان واحد le respect envers داك ال consommateur، ال brand ما غاديش تطلع. فهمتي، لحقاش ال branding اخويا مهم بزاف. واليوم اخويا حنايا كبلاد خصنا نخدموا على ال made in Morocco. وباش نخدموا على ال made in Morocco خصنا نخدموا على ال branding. Déjà كاين تبارك الله واحد السيد اللي خدام في هذه القضيه، راه هو le président ديال label made in Morocco، السي عادل المنيني. Déjà خدام هو من شحال هادي. داك السيد تبارك الله il avait une vision، اللهم بارك، سابقه الوقت، تبارك الله عليه داك السيد. Donc كيما قلت لك اخويا، حنا كبلاد خصنا نخدموا على داك ال made in Morocco، وباش نخدموا عليه خصنا نخدموا داك ال brand بواحد الصدق، ويكون كنقول انا يكون واحد الاتحاد بيناتنا حنا. مثلا هاد la génération اللي طالعه هادي ما خاصش تكون ديك التفريقه، ما خاصش، خص تكون واحد التلاحم. التلاحم، c'est très important يا خويا. كمال. شوقي، من بعد هاد la conversation اللي دوزنا في هاد le podcast هذا واللي كيتبت في رمضان، في هاد الشهر العظيم، اللي كمل معنا لهاد الوقيته هادي غادي يسمع واحد السؤال اللي بغيت نطرحه عليك في النهاية ديال هاد الحلقه، اللي هي كمال ديال 2025 شنو كيبغي يقول كمال ديال 2023؟ فخور بك، فخور بك اخويا كمال، فهمتي؟ فخور بك، كمل، صبرتي زيد صبر وخدم على راسك. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك خويا كمال. شكرا لك، جيتي من مدينة اكادير باش انك تحضر معنا في هذه الحلقة هذه. القصة ديالك نتمنى انها تكون لهمات الشباب اللي كيدوزو من مواقف صعبه، من امور عائلية صعيبه، اللي مريضه ليه الام ديالو الله يشافيها، اللي مريض ليه والديه الله يشافيهم، اللي عنده شي حاجة ضارة في قلبه الله يفرجها عليه والله يفاجيه، واي حاجة طحتي فيها عرف باللي هذاك اختبار ديال الله سبحانه وتعالى. الا صبرتي فيه ودوزتيه غادي تنال المكافأة. اكيد، والمكافأة كل واحد كيفاش كتجيه. وشكرا لكم، شكرا لكم لانكم حتى نتوما رافقتونا طيلة هذه الحلقة هذه. كان معكم كمال شوقي من مدينة العيون، مستقر في مدينة أكادير، والمدير التنفيذي لشركة كاسي ايجنسي، وكان معكم محمد المخروبي، المدير التنفيذي ديال ويدو كونتنت، استوديوهات ويدو كونتنت في مدينة الدار البيضاء وفي المملكة المغربية، ومقدم بودكاست شتاد 2.0. تلاقوا في حلقة أخرى إن شاء الله، إلى اللقاء. تبارك الله عليكم. شداد 2.0، حتى انت كن شديد.